السلام عليكم حبابي حباباتي، واش راكم؟ ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديده، هي عباره مش وصفه لكن ربما هي تاع دواء. وصفه نعم للدواء تاع السعال، لي تري افيكاس اللي كنت انا جربتها. وهاد العشبه يسموها تقفد، هنا موجوده احنا عندنا في الولايه تاع الاغواط تاعنا، في ولايه الاغواط. راح نشرح لكم. ربما الوعكه الصحيه اللي مريت بها، جربت مع الاول لي 3 جور، لي 3 بروميي جور كان عندي لو روم اللي هو الزكام. كنت نعطس شويه حمى اكسيتيرا. على بالكم العينين يبداو يدمعوا يتوسع. واش كنت ندير؟ عطالي دواء الطبيب، مي كنت حاصك اكثر على الفيتامين سي والزنك كما هو معروف، و فيتامين سي الزنك وبانادول، هذه هي، ولا باغالغون. وفي الليل ندير هذيك الزعتره او الزعتر، عفوا الزعتر، مع دي ترونش دو سيترون، شرائح الليمون والقرنفل، هكذا كمشه تاع قرنفل، نخليهم يغلو مليح ونحليهم سوا بالعسل سوا بالسكر، نشرب ندفي روحي نرقد. إبا ميم با 2 à 3 جور الحمد لله ريحت من لو روم، مي زادت لي السعله. لازم يتسمى كيما يقولك نخلصها غاليه. إبا السعلانه والله كي تحكمني ولا تحكم اي انسان، على بالكم بلي شويه تعيي وتشحن، خاصه في الليل تعيي فريمون. السعلانه نخافها بزاف، ولفنا بلي كورتيكويد اكسيتيرا. انا حلفت عليهم ما نعاودش، باسكو على بالك يرشيو السنين العظام اكسيتيرا. ملاح في حاجه يداووك وميم طون يضروا في حاجه، سورتو لي يكثر منهم بزاف صح. انا هاد الخطره واش جربت يكثر خير الناس اللي قالوا لي ربما، واضافات زدتها من عندي، تكلت على ربي سبحانه و درتهم. فوالا راني جبت الزيت هنايا، زيت الزيتون، الحاجه اللي مذكوره في القران كاع مليحه. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندنا هاد العشبه اللي قلت هي تقفد، واش نديرو اختي الكريمه ولا اخي الكريم اللي عنده السعله، خاصه السعله، واش يدير؟ كي يحكم الفراش تاعو، ما تبوجيو، ما تحركوا، ما تروحوا حتى البلاصه، خلاص تعشيتوا درتوا الطواليت تاعكم سيبا، راكم حكمتوا بلاصتكم. كاينه اون تيزان تحكموا هكذا كمشه، شوفوا هذه هي، شوفوا الكمشه تاعي كيف هكذا سيبا. تحطوها في اون كاسرول تاع ان شوب يدمي ولا دو شوب راهم في الطاوه ولا الكسرونه، لا كاسرول ولا في الاناء، الماء كي يغلي تحطوها هكذا. ما ديروهاش انفيزيون، معليش. هاد الخطره حنا باش نداوي السعال تاعنا تخلوها واحد 3 4 مينوت تطلق مليح، تعود تخضر الريحه تاع هذيك الكوزينه، تعود تفحفح بهاد الريحه. واحد العشبه روعه هايله، ما تشبهش للشيح، مي عندها ريحه واحده اخرى والله العظيم غير هايله. كي تبدا تغلي واحد 3 4 مينوت نغطوها. قلنا دائما نغطوا الحوايج هادو باش الزيوت المتطايره ما تروحش هي الفايده فيها في هذاك التطاير تاع الزيوت. يبقى نغطيها بالطبيسي هكذايا، نغطيها ونخليها تكوتي، نديها نحطها فيها نشاب ونحليها بالعسل الحر دو بريفيرونس، عسل السدره، ولا ما كاش كاع ما كاش العسل هذاك تاع الاسبان، ولا كاع ما كاش شويه تاع السكر، ونتكلوا على ربي ونشربوها سخونه. واش تحسوها تحرق لكم، تبدا تحرق كي الفلفل تحرق في لاغورج تاعكم، في لاغورج الحلق، وفي لو بو تاع لا لونغ، المقدمه تاع اللسان. فوالا في لو بو تاع اللسان تبدا هكاك لي توزوز هكا تتحرق. هذا بلي راهي افيكاس، غلات مليح وشربي وتكلي على ربي صح. كي شربتي لو شرب تاعك خلاص سي بون. هنا واش عندنا درك نروحوا للمسد، تمسدي ولا تدهني الصدر تاعك، باسكو السعال في لي بومون صح. عندك نستعملوا الحجر تاع الملح، ما نستعملوش الملح هذاك العادي، لا الحجر تاع الملح. نحكمو هكا كميه، ندقوه، ما نرحوه ما والو، ندقوه هاد الخطره في المهراز، ندقو الكميه تاعنا تاع الملح راح نديروها الليله هذه تاع اليوم، ولا تحبي تدقيها كاع وتبداي تجبدي خير اون فوا بور توت. عندك القرنفل لا ميم شوز، كميه تاني تعود ندقوها ما نرحوش باش ما تروحش ليفيكاسيتي صح. وعندنا زيت الزيتون، هذه عندي، هذا واش بقى لي انا من العام اللي فات، طاح لي فيها شويه جرجلان، هذه من العام اللي فات روعه هايله. الزيت تاع القبائل الكبرى اللي نحييهم ويكثر خيرهم كما يقول لك. في اناء نحطوا كميه تاع زيت، واحد 4 مغارف ولا 5 تاع زيت الزيتون، نحط الكمشه مليحه
تاع الملح بكري كانوا يداويو به مليح. الملح ينحي حتى البرد، ينحي المرأة البرد، ينحي لها من الرحم اكسيتيرا. رايحين نروحوا الكيفيات واحده اخرى ان شاء الله كي نسقسي توسا. كذلك القرنفل نحطوا الكميه تاع هذه مدقوق مرحي كما تقولوا مدقوق، ونحطوا هذا مدقوق في زيت زيتون. كي يسخن زيت الزيتون ما نخلوش يغلي، كي يسخن نحطوا الخليط تاعنا واحد 2 à 3 مينوت على فافيت هكذا نخلطوه ونخلوه. نجيبوه للفراش، هاي تجيبوا لك البن تاعك ولا ودهني في الصدر تاعك، حكمي كاع هكذا في لاكاسرول، حكمي بالزيت بالملح بالقرنفل ودهني وهو هكذاك دافي. الدهني كاع من جهه لي بومون في الصدر تاعك. او ميم طون تي راكي كي كنتي تسخني في الزيت ولا كي كنتي كاع ديري في لاتيزان فوق البوال تاعك، ولا عندك اون سيرفيت قديمه ولا عندك ان تيشيرت ولا ما على باليش حاجه تاع قطن قديمه، ولا طبقيها هكذا على 4 ولا على 3 وحطيها فوق البوال تسخن. لو طون لي طابت لك لاتيزان تاعك راكي شربتيها وراك هادوما تاني راهم مسخن وراهم دهنولك بهم، خلاص دهنتي ديريكتومون غير تدهني تكملي ما تخليش حتى البرد يضربك. بان ديري الفوطه هذيك او هذاك لو تيشيرت سخون ودفي روحك وتغطاي مليح ما تخرجيش. باسكو حذاري لان خاصه حنا هنايا في الصحراء البرد تاع الصحراء يقول لك واعر، الفو فيغ اتونسيون باسكو يقول لك يضرب العظم. ما نستهزاوش برواحنا. بان فوزالي فواغ اقسم بالله العلي العظيم انا جربتها، لان انا كانت كتشدني السعلان نعيه حتى نروح لي كورتيكويد اوغمونتان الاخر خلاص نشرب كلش حتى وين نعيا حتى وين تهلكني تشدني حتى 3 سيمان. هاد الخطره الحمد لله بفضل الله تعالى والحمد لله يا رب العالمين انها ميم با 3 جور هكذاك بدات تخف وهذا يثقل. اذا للامانه كي نشرب هذا مع العسل سي بون، هذا نمسد بيه مع زيت الزيتون اللي مذكوره في القران، واش نروح للامانه عندنا هذا زيكيف. ها هو ان فرونسي زيكيف. فوالا زيكيف هذا سانسيرو مخدوم او مستخلص من الاعشاب الطبيه اللي والله رائع. تشربي المغرفه تاعك بعد نص ساعه ملي تشربي لاتيزان تاعك تشربي مغيرفه وتكلي على ربي وتستغفري ورقدي ان شاء الله النوم هانئ وشفاء عاجل كل الاخوه والاخوات يا رب العالمين. هذه والله العظيم وصفه مجربه تاع السعال اللي قلت لكم عليها، وراح كيما هذا العشبه هذه تاع القفد الرائعه اللي راها تنبت في الصحراء تاعنا. ان شاء الله نسقسي واسمها، ندير ريشيرش عليها نشوف اسمها ونقول لكم عليها. واللي يحبوا من لو نور من الشمال الاخوه ولا من القبائل ولا من الشرق ولا الغرب ولا من الوسط يتفضلوا يسقسيوا عليها، وراهم يبعثوا هنا الغواط ولا يجيبوها لهم جديده. هذه هي وهذا هو، وعرفناكم على هذه العشبه الطيبه من ولايه طيبه وولايه الكرم والجود. هذه هي نقول لكم في امان الله والشفاء العاجل لكل مرضانا ان شاء الله يا رب، والى اللقاء.